لنشاهد معا بعضا من النجاح الذي حققه زي إبداع 2013 في سنة سعيد عقل. فكرة زي إبداع، المخرج جوزيف شاهين. نحو آفاق الحق والخير والجمال. ونبني أن نشأ لبنان. الأستاذ توني منير، أستاذ جورج كفوري. العنوان بده زقفة لحاله. لو فيك كذب عيوني اللي شفتك فيها امبارح. توني نصار، ألف مبروك. رينا ورونا شيبان. ما من نبي مضطهد إلا في وطنه. اليوم زحمة كسرت هاي المقولة. ربحان هو ميلاد أبو موسى بفارق نقطتين عن موريس، والتنيناتكم ربحانين يا شباب. كنا نحن وياهم بال BTC. لك خذها وخلصنا. وبدك فيني احملها هاي. عمل لي وحده مدري قديش. توني أبو نعوم. الإعلامية ماريا معلوف. زحمة TV اللي بحب كل اللي بنشطوا زحمة. سيادة المطران عصام درويش إذا بتسمح بتفضل. تذكر بسنتين اجى لعندي جوزيف وخبرني عن حلمه. تذكر انه وقفت وبسته في صليحته وقلت له نحن معك وكل زحلة معك.